بهالبارت رح نعمل ريفيو سريع عن الكونفيجوريشن تبع الراوتر. شفنا قبل الكوماندات مثل enable hostname، interface مع التايب بالانترفيس ورقمه، شفنا كمان الاي بي ادرس مع السبنت ماسك، وشفنا كذا كوماند غير. بس بهالبارت رح نرجع نذكر شوي بالكوماندات اللي بخلونا نعمل ديباجينج او بخلونا نفحص الكونفيجوريشن على الانترفيسز اذا ظابطه. show IP route هالكوماند بتعطينا الراوتينج تيبل. show interfaces بتعطينا التفاصيل عن كل الانترفيسز اللي على الراوتر والستاتس تبعهم. show IP interface brief بتعطينا الستاتس عن كل الانترفيسز بطريقه مختصره. وقت نكتب الكوماند no shutdown يجينا مساج change state to up، يعني physically الكونكشن ظابطه. ما بيجينا هالمساج اذا في مشكله بالكيبل او اذا في اي physical issue بالكونكشن. هلا اوقات كتير بتكونوا عم تكتبوا كوماند وفجاه بتجيكم مساج بتقطش الكوماند تبعكم بالنص. بنذكر بكوماند اسمها logging synchronous اللي بتوقف المسج من انه ياثر على الكوماند انتم عم تكتبوها. بنرجع للشو اي بي راوت. كيف بنقرا هالتابل دو روتاج؟ مثل ما عم بتشوفوا الانترفيس was configured على الاي بي ادرس 192.168.3.1 مما بيجعلها جزء من النتورك ادرس 192.168.3.0/24. السي هون بتعني انه هي دايركتلي كونكتد عليها، يعني ارقى عنده انترفيس بقلب هالنتورك. الانتريز بالتابل دو روتاج هن النتورك ادرس. يمكن اوقات بتلاقوا مثلا هوست ادرس وهيدي بنحكي فيها بعدين اذا سمح الوقت. وكتير مهم نقول انه الايثرنت انترفيس تبع الراوتر بتشارك بالنتورك اللي هي فيه مثل اي ديفايس تاني. عندها لاير 2 ماك ادرس وبتبعت ARP requests و ARP replies. هلا قبل ما نختم هالبارت بدي اذكركم انه السيريال انترفيس ما بتصير اب الا من بعد ما السيريال انترفيس الثاني اللي بوجهها تصير اكتف وتكون كونفيجوري بشكل صحيح. واكيد لازم هالتو انترفيسز يكونوا جزء من نتورك واحد. يمكن هالبارت كانت شوي طويله، لاقونا بالبارت 5 لنحكي عن السيريال انترفيسز بشويه تفاصيل.